طيب دلوقتي في مصر عندنا حاجة اسمها البشعة. دلوقتي دي ايه حكمها في الشرع؟ في حاجة كده؟ اولا بصي، خلينا نعرف الناس ايه هي البشعه. البشعه اللي انت لازم تعرفيها دي من اغرب العادات القبليه اللي كانت في مصر زمان، خصوصا في صعيد مصر. موضوع مثير جدا، وفي ظهر في عندنا واحده ظهرت يا اخوانا ان هي بقت ترند والكلام ده. احنا عندنا اي حاجه ما شاء الله عندنا في مصر بتبقى سهل قوي تبقى ترند، ما شاء الله 120 مليون، فمش عارفين يعني نعمل ايه. المهم يعني، فالبشعه دي منها هي عباره عن اختبار بالنار. كانت عاده قبليه بيعملوها زمان الجاهليه، وكانوا بيسموها ايه العقاب بالنار. كانوا بيسموها كده. انا عايزك تكتبي ورايا المعلومات دي عشان تبقى انت فاكراها. خلاص. وعاده كانوا بيعملوها للي بيتهم بالسرقه او بيتهم بالقتل او بيتهم باي حاجه بتخرم من خوارم المروءه. فاهمه لحد كده؟ مم. طب هم ليه عملوها؟ قال لك لان مفيش دليل. خد بالك، لان مفيش دليل. يعني دي اصلا جايه من عادات الجاهليه. طب هي اي حاجه جايه من عادات الجاهليه احنا بنرفضها؟ لا. الاسلام لما جه ما هدمش الجاهليه، في حاجات هدمها وفي حاجات عدلها وفي حاجات حسنها. بس كده. زي الزواج، طب ما كانوا في الجاهليه كانوا بيتزوجوا، صح ولا لا؟ مم. كانوا بيتزوجوا. طب لما جه الزواج الاسلام لغى الزواج ولا عدل صوره الزواج؟ عدل. عدل صورة الزواج. بس كده خلصت. يبقى الخلاصة اللي احنا عايزين نقولها لك ان هي كانت عادة قديمة. بيجيبوا حديد بيحموه، بيولعوه، وبيحطوه للأسف بقى على لسان الايه، على لسان الشخص. ولو لسانه اتلسع، للأسف ايه اللي بيحصل؟ يجي يقول لك يبقى هو الحرامي وهو السارق. ولو ما اتلسعش يجي يقول لك لا، يبقى ده انسان ايه، شخص امين. طب حكمها في الشرع، عارفه حكمها ايه في الشرع؟ ايه؟ اولا اتفق العلماء قديما سلفا وخلفا، وكلام رسول الله صادق. نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الكي بالنار، لان حتى الكي، تعرف الكي ده يعني كعلاج، لانه لا يعذب بالنار الا رب النار. ده رقم واحد. رقم اتنين، النبي صلى الله عليه وسلم قال البينة على المدعي واليمين على من انكر. انت البينة، انت بتقول ان الشخص ده حرامي، ايه البينة بتاعتك؟ مفيش. يبقى تسكت. واليمين على من انكر، لا والله انا مش حرامي، والله العظيم انا ما حرامي. هو ده الاصل الشرع عندنا. هو ده اصل الشرع. ونفتكر ان ده كمان اكل اموال الناس بالباطل. احفظي دي، ده اكل اموال الناس بالباطل. ليه؟ لان هم بيحكموا على المتهم. بيحكموا على المتهم كمان في ناس بتحكم عليه بفلوس وبيدفع دية وحاجات كتير كده انت بتشوفها في البشع والحاجات دي عندنا في مصر. فاهمين لحد كده؟ مم. طيب. رقم ثلاثة أو رقم أربعة، الله عز وجل قال ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. ما تروحش تهلك نفسك علشان خاطر حاجة لا أساس ولا صحة لها من الأساس. الأصل عندنا القرآن والسنة، فإن ثبت بالقرآن والسنة فبها، وإلا فالإسلام نهى عن الكي بالنار. خلاص يا أخوانا؟ يبقى الخلاصة إن دي بدعة جاهلية لم تثبت في القرآن ولا في السنة عن رسول الله، بل الشرع وقواعد وأصول الشرع أتت بتحريمها، فهي بدعة منكرة محدثة من جهل الناس. بس كده. شاركوا مع غيرك على الله ينفع بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.